حكاية مؤثرة تابعوها للآخر. غادي نفرحوا واحد الفرحة كما فرحني انا عمري كامل. وما عرفتش واش زعما قدرت نرد شي حاجة منه ولا لا. 22 عام دابا، في شهر 10 ولا شهر 9 2003. الفقر والهشاشه والوالد ما كيشوفش، ما عنديش حتى باش غادي نشري الكتب. في ديك الوقيته انا كنقرا في الرابع، بدات القراية والقسم كامل عنده الكتوبه الا انا. واحد الاستاذ عيط ليا واحد النهار وقال لي نزل عندي لقاعه الاساتذة. نزلت عنده وعطاني واحد الميكه زرقاء عاقل عليها دابا، وكان في العمر ديالي ديك الساعة 9 سنين. عطاني ديك الميكه فيها الكتوبه ديال العام كامل وقال لي سير لداركم ما تطلعش للقسم باش ما يشوفوكش الدراري اللي كيقراو معاك. وهذاك الدين بقى في رقبتي ليومنا هذا، واليوم قررت انني نرد هذاك الدين وغنمشي عند هذاك الاستاذ، غادي نفرحوا واحد الفرحة كما فرحني انا عمري كامل. لاباس عليك؟ خير. هاني هاني. عقلتي عليا؟ والملامح كيتبدلوا شوية، ولكن اش غنقول لك، نتوما اللي تبقاو عاقلين. انا كنت كنقرا عندك في 2003 2004. 2003 2004 مع الاستاذ السباح ياك؟ ما عقلتش على السنين ديال الفرنسية. كنت كنقرا مع سنة في نفس القسم. كنت كندير التيكواندو، كتقول لي نوض دير ليهم الحركات وداك الشيء. واحد الوليد كنتي شريتي ليه الكتوبه حيت كانوا ما عندوش، شريتهم ليه من جيبك. واش نقول لك، والله ما عقلتش حتى التصرفات تيتكرر. ماشي مشكل، هاني انا عرفت راه c'est normal، اجيال دازو دابا وهادي، mais انا كنت عارف، انك تقدر تنسى، ولكن انا ما عمرني قدرت ننسى زعما، فهمتي. انا هو شعيب قمصي، ما عقلتش واش تعقل عليا ولا لا. قمصي ياك؟ ولكن كتبدلوا bien sûr، راه 22 ولا 23 سنة دازت دابا. انا راه جاي وشادني الخلعة، باقي ديك الهيبة ديال الاستاذ. الله يجزيك الخير، الله يحفظك، الله يجيب الشفاء، الله يجيب الشفاء، الله يشافيك ويعافيك. المهم استاذ، انا كنتي درتي معايا داك ال geste. انا ديك الوقيته الفقر المدقع، كنتي كتقري حدا الكاريان، ساكن في الكاريان. انا ديك الوقيته الوالد ديالي ما كانش كيشوف، باقي لدابا ما تيشوف. كنت كناخذ كتوبة من المدرسة وداك الشيء، فهمتي، كل عام. وداك العام من الزهر ما عطاوهمش لينا، وبدات القراية. واول حاجة ما جريتيش عليا حيت ما عنديش الكتوبه، وثاني حاجة شريتيهم ليا ونزلتيني لقاعه الاساتذة وعطيتيهم ليا في ميكه زرقاء. كنقول لك انا الذاكرة ديال الطفل عنده ما عرفتش واحد 11 عام ولا 10 سنين ولا هادي. قلت لي سير لداركم ما تطلعش للقسم تجي تا الكتوبه ديالك، ياك؟ حتى يمكن هادشي نسيتي. انا عاقل ومعمرني قدرت ننزل. شي واحد يجيب لينا ديك لا هادشي راه دويت مع عبد الرحمن ومع سناء قاد الامور ولاش نجي عندك، فهمتي؟ راه شي سيمانه وحنا كنهضروا. اخي من يعلم. عندي لك واحد ال cadeau صغير بغيتك تحل. هذا غير فهمتي هذاك ال plaisir اللي درتي معايا بغيت نردو لك بشي طريقه، واخا ما نقدرش نرد، فهمتي؟ حيت لا باش تعرف، لا بسبب داكشي، انا دابا كملت قرايتي، خدام، فهمتي، درت وليدات. راه يمكن كون كان شي استاذ اخر في ديك الوقيته كان يجري عليا ويقول لي سير تجيب الكتوبه وسالات la carrière ديك الوقيته، واش فهمتيني؟ ما الله يجعل كلشي مبارك مسعود، والله يكمل بخير. ساهل والله يسهل، الله يحفظك، الله يحفظك ويسهل. عرفتي هذا كان دين عندي، فهمتي؟ وما عرفتش واش زعما قدرت نرد شي حاجة منه ولا لا. بزاف. ما كاين حتى حاجة بزاف. الدراري ديال الخير كيبقى. تستاهل اكثر، تستاهل اكثر. كاين لحظات في الحياة كتبدل فينا بزاف ديال الحوايج، لحظات اللي كتخلي القلب عامر بالامتنان. اليوم ما كانتش مجرد مفاجاة، كانت رسالة. الخير اللي كتزرع في غيرك غادي يجي واحد النهار وغادي يرجع لك وباجمل صوره. شكرا لكل استاذ قران، شكرا لكل انسان خلى فيا اثر طيب، حيت هاد الناس هما اللي كيخليو الامل باقي في هاد الحياة. شكرا لكم حيت شفتوا الفيديو، نشوفكم في الفيديو الجاي. تهلا.